السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كاين واحد الجماعة اللي سقساوني على le potentiomètre هذايا اللي شافوني نخدم به résistance variable، قالوا لي وين تلقاه وورينا كيفاش نبرونشوه. هي حاجة سهلة بسيطة جدا، أنا في روحي ما توقعتش باللي نعود ندير عليها فيديو كيما هذايا، بصح احنا نحترموا دائما كل واحد كيما عنده إرادة باش يتعلم شيء وما يعرفوش، parce que ما كانش اللي زاد متعلم. احنا ثاني كون ما روهناش بكري في سنوات قادمة ودرنا des stages عليها، قال مثال في ال réparation قرينا عليها وكذا كذا كذا، ما نعرفوهاش، ما يطيحش علينا الوحي ونعرفوها وحدنا. معليش، هذه الجماعة اللي ما عندهمش la base تاع l'électronique وما يعرفوهاش، نوريهم le potentiomètre هذا مبدا العمل تاعو. هذايا تشريه من عند اللي يبيع les pièces de rechange ولا اللي يخدم les radios تاع الطوموبيلات ولا تاع les radios تاع الديار ولا les téléviseurs، تلقى عنده هذا. كيما اليوم انا déjà احتجت résistance تاع 100 اوم، ما لقيتش، parce que راني في بليده ومازال ما نعرفش الحوانت مليح مليح. toute façon ما لقيتش هكذاك، ونعتو لي واحد وعيطت له بالتليفون، لقيته déjà مغلوق، ماشي مشكل. لقيت هذا على الاقل نديباني به حتى الايام الجاية ونعاود نكون à l'aise ونحوس في خاطري. هذا دركا واش نديرو له؟ انا déjà دركا نستعملو في 100 اوم، نحتاج زوج مقاومات تاع 100 اوم parce que رايح نبروغرامي واحد la mémoire تاع شوفرولي. مالا واش نديرو في هذا؟ نوريكم كيفاش تبرونشيه. تحتاج deux pins. واش عندنا؟ عندنا الوسطاني هذا دير فيه ودير مع واحد من هذا وتشوف la résistance تديرها كيما هذه عندي في 20 kilo ohm. نشوفوها واش دير. اذا كانت كي ندور هكذا لليمين تزيد، c'est bon نخلي هذا وهذا. اذا كانت ندور لليمين وهي تنقص تمشي بالمعكوس، واش دير؟ تقلبها، دير هذه وهذه. كيما هذه كنت تستعملها في الصون تجي كيما هاك تولي تنقص لك، تولي العكس تزيد لك. صح. في هذه الحالة واش ندير؟ راني رايح نخدم بايد واحدة. صح. هنا نشوفوا قال مثال بين هذا وهذا، انا درناهم واش عطاتني؟ عطاتني تقريبا 20 kilo ohm. صح. دوكا رايح ندور le potentiomètre نتاعي. هنا راني دورته لليمين نقصت لي، c'est-à-dire كي دورت لليمين نقصت، رايح نقلب نخدم بهذا وهذا، عطاتني 7 kilo ohm. دوكا هنا في الحالة هذه رايح ندور دوكا لليمين، دوكا نشوفوها. هاني دورت لليمين عطاتني 16 اوم. معناها واش ندير؟ نخرج خيط من هذا وهذا، هذا وهذا، نسودي فيهم خيطان، هذا ما نستعملوش، هذه هي درك اللي نحتاجها. عندي هذا les deux pins، هذا ماك، هاي سهلة ما فيها حتى مشكل وما فيها حتى صعوبة.